شو؟ معك قناة الجزيرة، وبدنا نطالعك على هو نسألك عن كذا شغلة، فينك تجاوب معنا؟ الو. ايوه. استنى لحظة لحظة بس. يلا يلا تفضل. الو الو. الو. ايوه. مين حضرتك؟ مين؟ مرحبا. اهلين. معك قناة الجزيرة. هلا نحن بعد 4 دقائق بدنا نطلع على الهواء، بتقدر تحكي معنا ولا لا؟ لا ما بفهم. ابدا؟ ابدا. يعني ما بتقدر تطلعنا على حقيقة الاوضاع على الميدان؟ يا عمي مشان النبي حل عنا. يا اخي بدي افهم. خي ماني ناقصك انا. انت مع الثورة معنا. خي ماني مع حدا انا، حل عني. انت مع مين؟ لا اله الا الله. طيب اعطينا حدا يا اخي اتفاهم معه، يجب ان يطلع ويتسلم على قناة الجزيرة. ما في عنصر ثاني. الو الو الو. ايه صح له، يلا. الو الو. فوق احكي. يلا هو. الو. الو. مين عم يحكي؟ شو رتبتك؟ شو بدك انت؟ مين بدك؟ بدي طالعك على الهوا واسالك سؤالين ثلاثة. مين انت اول شيء؟ قناة الجزيرة. قناة الجزيرة؟ شو مستعد؟ لا ماني مستعد. لكن شو؟ طيب شو رتبتك انت؟ مين؟ شو اسمك انت؟ انت شو رتبتك؟ شو اسمك انت؟ طيب انت شو اسمك؟ انت شو اسمك انت؟ لك هلا انا بالخارج ما راح تقدر تجيبني، شو ما سويت ما راح تقدر، جاوبني يلا. لا ما راح جاوبك. الناس. سكر. شفتوا اعزائي المشاهدين؟ الف تسمعني؟ الو. شو بدك؟ شو بدك؟ يا اخي بس قل لي، طمني انا، طمني عن بلدي. مين انت؟ مواطن سوري معارض. بصراحة انا بحب الصراحة جدا، معارض. شو بدك؟ جاوبني، مين اللي عم يقتل الناس؟ ايه مين؟ ليش مين عم يقتلهم؟ لحظة لحظة. يلا هات اعطيني شي عنصر ثاني. ايه شو بدك؟ ايه مين عم يقتل الناس؟ ما بعرف. لغا مين بيعرف؟ ما بعرف. اذا انت بتعرف الطير الطاير ما بتعرفه، مين اللي بيعرف؟ هلا شو بدك انت؟ لو بدك تتكلم شو بدك؟ بدي افهم لو شو عم تقتل العالم، انت اللي عم تقتله، انا متاكد، انت السياسي عضو فعال بقتل الناس. الو. الو. احكي. هوت. الو. الو. ايوه. مين معي؟ مين بدك انت؟ بدي شي حدا بيفهم. شو؟ بدي حدا بيفهم. ليش حضرتك مين انت ما شاء الله؟ مواطن سوري بفهم. مواطن سوري تفهم. يعني قصدك انه المواطن السوري ما بفهم؟ بيفهم مواطن. ايه طيب تفهم، شو بدك انت؟ شو رتبتك؟ شو رتبتي؟ ايه. ليش مين قال لك انه متصل انت على واحد عسكري قال شو رتبتك؟ انت عند السياسة بعرفكم. نحن بالامن السياسي تعرفنا؟ بعرفكم فرد فرد. حيك، منين انت عم تحكي؟ من بعيد. من بعيد. من الخارج. من الخارج. أيوة. طيب بس ماني مندس، الله وكيلك ماني مندس. مانك مندس. لا. طيب شو بدك؟ شو بدك؟ بدي افهم مين اللي عم يقتل العالم. بدك تفهم مين عم يقتل العالم؟ ايوه برافو. كانك من حمص انت ما هيك؟ حمصي. حمصي. وهي وقاعد برا. وقاعد برا. قاعد برا. طيب بس تجي على حمص نفهمك مين عم يقتل العالم. عم تهددني كمان؟ شفت؟ لك له حوار هذا عم يحكي عنه بشار الاسد. هيك علاك لا تعلق ولا. اقسم بالله لجيب، لا اسمعني اسمعني شوي، لجيب عيدية الرقم والله العظيم لون تكون بالهونولولو لنشحطك شحطة كلب. ماشي ماشي، شحطة كلب، ها لنشحطك لون تكون بالهونولولو. خوفتني، اسمع انا ما احكي مع حدا بيفهم. سكروا اعزائي المشاهدين مرة ثانية، رح نرجع نتصل وتستمر الاتصالات اعزائي المشاهدين.